السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. الفيديو تاع اليوم البنات من نوع اخر، يعني حتكون مغايرة بزاف. دوك تشوفوا معايا. كما بديت لكم la vidéo، راني خملت كامل حوايجي، ديت كامل واش نسحق البنات وطلعت لدارنا لظروف صحية ولظروف اخرى. حبيباتي، ان شاء الله ندير لكم فيديو مفصل ونحكي لكم كل التفاصيل والقساوه واش راني نمر يا البنات. ماشي حاجة سهله، ولكن ماشي نحكي لكم باش الشفقة ولا نحكي لكم باش تاخذوا الدرس وباش تعلموا حتى نتوما تكونوا قويات صح بمعنى الكلمه، وحاجه ما تريبكم وحاجه ما تهبطكم وحاجه ما تقيسكم. هنا كي وصلت bien sûr داويت روحي، شربت الدواء، ريحت شوية، ومن بعد هنا بديت نفيلمي لكم شوية هاد الفيديو. كنا انا وماما، كان قبل العصر، كنا نخمو نقولوا واش نديروا حاجة نشربوا بها قهوة العصر. قلت لها نديروا هكا كيكة هذه خفيفه. درنا هاد الكيك نات موسكوتشو، mais جا لداخل on dirait pas موسكوتشو، يعني جا بنه اخرى. جربوها ان شاء الله ورجعوا لي في التعليقات. كيما راكم تشوفوا المقادير راهم قدامكم واضحين. درت 4 حبات بيض مع كاس سكر تاع ام وليد، ومن بعد كيلت زدت خلطتهم مليح، زدت لهم نص كاس هذاك تاع ام وليد تانيك، حنا نقولوا له تاع ام وليد، تاع حليب، وتانيك تاع زيت نفس المكيال، شوية la vanille، شوية هادو les zestes de citron، مع كان شوية تانيك معصور، ونخلطوها هكا مليح المكونات. على بالي كامل تعرفوا ديروا الموسكوتشو، بصح انا بطريقة مختلفة، يعني وصفات ماما. أنا ماما الوصفات تاعها يا سبحان الله مختلفين، نولي نبارطاجي معاكم. بديت نزيد في الفرينة والخميرة الكيميائية. الفرينة تقعدي تزيدي وتخلطي حتى توصلي للقوام هذا اللي حتشوفيه معايا للنهاية. نتمنى تجربوها، بزاف بنينة البنات. ودوك تشوفوا التزيين وتشوفوا كيفاش خرجت، الله يبارك، حجم عائلي بامتياز. ما تنسيش صاحبتي بنت بلادي، نسيت باش نقولها لكم، ما تنسيش هذاك ال j'aime، هذاك يحفزني بزاف، ويعطيكم الصحة على les likes تاعكم في الفيديو اللي فات والتعليقات تاعكم. صدقوني البنات نقراها بحب، نقراها ونبتسم. فيديو ان شاء الله اللي راهو جاي اذا كنا من الاحياء حندير لكم تغيير في مطبخي. غير دخلت قلت لها ماما نبدل لك الكوزينه، قالت لي واش بديتي؟ انا البنات مهلوسه بالتغيير بالتجديد. شتوني انايا كيفاش كنت نبدل، كيفاش كنت ندير التغييرات، هكاك حندير. malgré الكوزينة تاع ماما لبس بها مليحه، mais بصح انا حبيت ندير ديكور جديد، تغيير جديد هكا، باش même نتوما اللي راهي كوزينتها ماشي عجبتها كامل حتشوف معايا كيفاش نعطيها افكار وكيفاش حتغيرها تغيير جذري. كي نقول لكم جذري وتعرفوني البنات. استناو الفيديوهات الجايين وشنو، شجعوني غير باللايكات وتعليقات الشابين ونجيب لكم اجمل الاشياء بحول الله. هنا ال moule هذا العجيب كي جبداتو ماما، قلت لها ماما مازالو يكزيستي هذا ال moule هذا؟ يا حسرة، تشفاولو البنات تاع بكري. المهم تدهنيه مليح بالزبده والفارينه، على بالي شاطرات كامل تعرفوا ديروا، وتفرغيها هكا تم توجد في ربع ساعة. درناها دخلناها الفرنو وجات بزاف بنينه، تشربي بها قهوة انتي والعائلة تاعك. شوفوا البنات ما شاء الله الحجم كيفاش خرج، ما شاء الله حجم عائلي، جات هايلة. هنا البنات تخيروا نتوما واش تحبوا ديروا، ال confiture ولا التزيين من الفوق. تقدري ديري العسل وتقدري ديري ال confiture كيما تحبي، تشينا، les fraises. انا خيرت abricot، درت لها هكذا ودرت لها جوز الهند، انا نحب بزاف جوز الهند، وكل وحده التزيين يبقى اختياري. هنا من بعد قعدنا شربنا قهوة وبدينا نقصروا ونحكوا. دوك هنا نقسم لكم morceau، شوفوا البنات كيفاش خرجت من الداخل. وهنا قبل ما نطلع لدارنا كنت déjà فيلميت لكم هذا المقطع من الفيديو، ومن بعد قدر الله ما شاء فعل. المهم كي شفتوا الفيديو اللي درتو قبل هذا البنات، تحت هذا تلقاو فيديو، شفتوا شعري كامل هبلكم في التعليقات في الانستغرام، واش درتي له، هبلتو على شعري. ربي يحفظكم en tout cas كامل كتبتوا لي تعليقات شابين. شوفوا واش درت انا كي جيت هنا ندير rinçage ال mélange، كيما كنت نريبوندي لكم في التعليقات وفي الانستغرام، شديت لكم هاد les photos. انا دارت لي décapage عند الحفافه، décapage وصلنا حتى لدرجة 10، ومن بعد كي دارت les mélanges. على باليش واش دارت ليه، ما يقولوش هما واش يديروا في ال mélange. ومن بعد كان دوكا كي تغسليه كل شهر شغل يبدا يحول يفيري. مالا واش ندير انا؟ نشري هذا اشقر رمادي، وين يكون الرمادي نحي هذاك اصفر اللي رايح البانان وكامل. البنات بالنسبة للصبيغه كل وحده واش يساعدها. انا ديت هذه 11 تاع لوغيات، انا لوغيات هي اللي تخرج لي على شعري مليح، تردو حرير وما تنشفهوليش. سيت ماركات هذه اللي خرجت عليا. شوفي انتي الماركة ولا اللي تخرج عليك وشنو. انا هذا رقم 11، ولا انتي شوفي اشقر رمادي او رمادي وديري غير ما تطوليش به، تما كي تديري في ال rinçage تاعك في ال mélange وراكي تشوفي donc واش تحتاجي. انا درت زوج علب هكذا باش كيما يقول لك نخلط مليح، نعمر مليح. en plus ماشي غالية تاع لوغيات، ودرت لها l'oxydant 30. وتحتاجي les gants تانيك، وتكون عندك حطيهم في هكذا في طاسه تاع بلاستيك، وهذا ال pinceau هذا باش ديري وراكي وديري ال rinçage تاعك قبل ما تدوشي. ومن بعد كي تعسي تشوفي انتي الرمادي اللي كي حابة تهبطي له، ما طوليش بزاف به باش ما يخرجلكش gris bien sûr. وشنو البنات، حركوا مليح الصبيغه، لازم تتخلط مليح كيما شغل كي طيبي وصفه ولا ماكله خاصها تتخلط، ما تقدريش surtout اذا زدتي لها انتي نقطة هذاك تاع المصحح الازرق ولا نقطة تاع المصحح الاخضر، يا ويلي. خلطوا مليح البنات الصبيغه attention. ومن بعد ديري les gants تاعك و appliquيها في شعرك. En tout cas انا خرج لي بزاف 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 شباب، وانا تاني كان عاجبني، وكي درتو عجبكم نتوما تانيك. ان شاء الله نكون فدتكم بهذا ال mélange هذا. وهنا نزيد نشارككم واش درنا العشاء ديالنا. الوصفة اللي درناها اليوم قررنا نديرو الدولمه هكا، اذا وحده دوكا يتخمم تقول واش ندير فطور ولا عشاء، بالك نعطيها فكره. Donc درنا القرعه، البطاطا والفلفل والحار، غسلناهم مليح ونقيناهم من الداخل. عندنا الحمص تانيك، ال viande hachée، الثوم، البصل، ودرنا الطماطم تانيك والتوابل والمعدنوس على حسب الرغبة، وزدنا لهم شوية دجاج داخل la cocotte كيما راكو تشوفوا. ومن بعد قعدت ماما كانت توجد تانيك في الشلاضه وكامل، وانا كنت قاعدة في الطابله ندير في الحشو تاع البطاطا والفلفل والقرعه ونقصروا مع بعض. هذا هو البنات الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكون bon. على بالي بلي خرجت لكم كامل على العادة، وحيكونوا ان شاء الله اذا كنا من الاحياء روتينات بزاف شابين يا البنات. ما تنساوش هذاك ال like تاعكم الشباب لي vraiment يشجعني ويفرحني، ونقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة البنات. وهنا البنات حبيت نعلمكم انه رانا فاتحين دورات اليوتيوب، مؤسسة كنوز ميرانيا فتحت دورات اليوتيوب. نعطيكم البرنامج باختصار شديد هكا باش تعرفوا اللي حبت تسجل ولا حب يسجل واش راهو حيلقى باختصار داخل هذه الدورة. اول شيء الطريقة الصحيحة لانشاء قناة على اليوتيوب من الصفر، الطريقة الصحيحة لاختيار المحتوى المناسب لك، طريقة ضبط كل إعدادات قناتك على حسب المحتوى الخاص بك، طريقة إثبات ملكية قناتك وحمايتها من السرقة أي التهكير، طريقة وضع حقوق طبع ونشر على فيديوهاتك وقناتك، طريقة استهداف الجمهور الصح المناسب لك، طريقة عمل مونتاج احترافي لفيديوهاتك، طريقة تصدر محركات البحث SEO اليوتيوب أهم شيء، طريقة الترويج لفيديوهاتك مجانا لزيادة المتابعين والمشاهدات، السر وراء تحقيق شروط اليوتيوب 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة في ظرف وجيز جدا جدا جدا، طريقة تقديم قناتك للمراجعة بامتياز وضمان قبولها لتحقيق الربح منها، كيف تتحصل على أموالك من اليوتيوب هنا في بلدك، كل إجراءات حساب الأدسنس خطوة بخطوة مدققة، طريقة تصميم الصور باحترافية تامة، أسرار زيادة المتابعين والمشاهدات بشكل دائم، دعم خاص مجاني لقناتك من عندنا عندما تكتمل الدورة. الدورة تقام على تطبيق التليجرام أي أونلاين عن بعد. للتسجيل ارسل فقط رسالة نصية إلى الفايبر أو الواتساب التالي: أريد التسجيل في دورة اليوتيوب. وإذا كنت مقيم خارج الوطن اكتب فقط أنا خارج الوطن. شكرا وألف مرحبا بالمهتمين.